المتساهم الآخر اسمه محمد خان. دولتنا الغالية، نحمد الله العظيم ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، ساداتي الأعزة، دولتنا الغالية باكستان ليست مجرد بقعة من الأرض، بل هي تاريخ ومجد وحضارة انبثقت من رحم التضحية والجهاد لتكون راية للتوحيد والعدل، واحة يعيش فيها الإسلام منهجا وحياة وملاذا للإسلام والمسلمين. إخوتي، باكستان دولة متصفة بالتنوع الثقافي والانسجام الديني، وذات تنوع جغرافي استثنائي تربط آسيا الوسطى بجنوب آسيا، ويجعلها بوابة للتجارة والتواصل بين القارات. خامس أكبر دولة في العالم، حيث يعيش فيها أكثر من 240 مليون نسمة. غنية بثرواته الطبيعية من أراضٍ خصبة وموارد معدنية ومياه عذبة، بالإضافة إلى مناخات متنوعة. في شمالها جبل كيتو، ثاني أعلى قمة في العالم، وفي جنوبها السهول الخصبة التي يعبرها نهر السن، شريان الحياة للاقتصاد. وساحل بحر العرب الممتد لأكثر من 1000 كيلومتر. ومن المعلوم يا إخواني أن الدولة كلما عظمت وكبرت وحسنت، عظمت مسؤولياتها وكبرت مصائبها وتحدياتها. فالباكستان في عصرنا الراهن تواجه تحديات عديدة تشمل الوضع المتخلف على الصعيد السياسي، على الصعيد الاقتصادي، وعلى الصعيد الاجتماعي، وتشمل الكثير من الجهل والأمية وفقدان الهوية والإرهاب والتطرف. أمة العزة والإباء، فلنكن يدا واحدة في مواجهة التعديات، نعمل بجد في وظائفنا، ونتعاون في خدمة وطننا، ولنساهم في بنائه وإصلاح المجتمع، ونعمل على نشر الخير والسلام، ولنتذكر دائما أن الوطن بيتنا الكبير، وما نقدمه له يعود خيره علينا وعلى أجيالنا القادمة. أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.